مساء النور يا حبيبي. اهلا بيك، طمنا على صحتك الاول يا دكتور ممدوح. الحمد لله، انا بدات العلاج من اكثر من شهرين، وكان المفروض اخد الادويه وانا في مصر لمده 6 اسابيع. المفروض ارجع بعد كده اعمل تحاليل ونشوف العلاج فين اتجاهه، وكان ميعاد العوده كان يوم الاحد، اتاجل للاثنين عشان احنا عملنا مؤتمرين يوم الاحد بخصوص الاستعداد لما يحدث بعد مرور سنه من الثوره. نعم. وبعدين كان بيتردد ان في استدعاء، فانا قبل ما اطلع المطار كلمت وزاره العدل، قالوا لي جالك اختار رسمي، قلت لهم لا، قالوا لي خلاص لما تجي لك اختار رسمي. نعم. الساعه 9:30 جالي مكالمه تليفونيه من المكتب، قالوا في محضرين او حد جه باختار، نعمل ايه؟ قلت لهم استلموه، بس انا كنت في الخارج يعني جالك التليفون ده وحضرتك كنت في المانيا بالفعل؟ وانا نزلت من الطياره بعربيه للمصحه، وانا في المصحه لحد يوم 14 الساعه 5:30. لحد 14 يناير الساعه 5:30. بعد كده حضرتك هترجع القاهره؟ يوم 15 الصبح اخد الطياره وارجع على الساعه 4 كده الساعه 3. يعني الرحله محدده، لان المستشار وجدي عبد المنعم احد 3 قضاه قايل لرويترز ان الاجهزه الامنيه ابلغت قضاة التحقيق بان حمزه سافر الى المانيا مساء امس بعد علمه باستدعائه للتحقيق. لا، هذا خطأ جسيم. انا سافرت الساعه 4 والاختيار جالي الساعه 9:30 بالليل، وانا كنت في المطار الساعه 2 وكنت مأجل شراء التذكره لحد ما هيجي لي اختار ولا لا. وقلت لجميع الناس ان انا لو جالي اختار لحد الساعه 12:30 خلاص مش هطلع، بعد كده هقطع التذكره واسافر، وده اللي حصل بالظبط. اذا حضرتك مش واخد قرار بعدم الامتثال امام قاضي التحقيق، انت حابب انك تلتزم بالقانون وتمثل امام قاضي التحقيق. بالطبع. تماما. ربنا يطمنا عليك، هنطمئن عليك يا دكتور لحد ما ترجع بالسلامه ان شاء الله. شكرا جدا يا استاذ خالد. شكرا يا دكتور ممدوح. الدكتور ممدوح حمزه يعالج في الخارج من مرض بقاله فتره كان بيتعالج منه على مدى الشهرين اللي فاتوا. هو مش ممتنع ولا هارب، سيكون امام جهات التحقيق بدءا من يوم 15 يناير ان شاء الله.